طاح، أصل طاح في اللسان الليبي سقط، والمصدر منه طياح، ويقولون طاح الطياح. وطحت تعني سقطت، وطيحت ساس الدار أي أزلت جدارها. ويخرج اللفظ إلى معان مجازية منها معنى الوجدان، يقولون وين طحت فيها ضا، بمعنى أين وجدته. وقديما طاح فيها تعني أحبها، والأكل طاح فيه بعيون أعجبه حتى أكله بنهم. وطاح من عيني اهتزت مكانته ولم يعد محل احترام. وفلانة طيحت بمعنى أجهضت. والطياح تعبير عن الفراغ والمكوث دون عمل، يقولون قاعد طياح لا شغل لا مشغلة. وقد يعني الطياح الراحة أيضا. وقيل في المثل الشهير طاح وين استراح، وأيضا الجمل وين يطيح يكثر سكاكينا. وطيح لها أطال المكث لغرض ما. وطاح الفراش طريقة دفاعية لافتكاك الكرة، ويستعمل مجازيا للتعبير عن الاعتراض. أما طاح سعدك أو طيح سعدك فهي من دعوات العجائز بسوء السعد أي الحظ. ويستعملنا أيضا طيح مزالك، ومطيحني حتى نا تعني يا لسوء حظي. والسوق طايح بمعنى كاسد، ومن ذلك يقولون البضاعة هذه سوقها طايح. وفي هذا المعنى أيضا طيح لسوقة، وتستعمل مجازا بمعنى تفوق عليه في عرض ما. والبحر طايح تعبير عن هدوء الرياح وانعدام الأمواج. وقالوا في الغرب فلان طايح به، كناية عن سوء أحواله عامة. وقد يعنون المادية منها، ومن ذلك قالوا طايح به الطيارة، أي كان في مكانة عالية ثم تبدلت أحواله. وقالوا أيضا فلان طايح، وفي المثل ما يجيك إلا الطايح قليل الربايح. وقالوا عن السلع صلاحيتها طايحة، أي منتهية ولم تعد صالحة للأكل. وفي الأوراق الثبوتية يقولون رخصة طايحة وبطاقة طايحة، بمعنى لم تعد سارية المفعول قانونا. وفي سوق الأوراق الدولار أو الدينار طايح، أي انخفض سعرهما. أما طوح فهي مرادف رمى، وفي غرب البلاد وفي شرقها عزق، يقولون لوحها أو رماها وعزقها، وسيأتي في العزق. والدلفة طيحة شديدة، يقال اندلف على الوطا دلف، بمعنى سقط سقطة شديدة. وندلفك أي نضربك.